عليكم، معكم فاطمه زهره البري. اليوم غادي نفهموا اونصومبل شنو هو البلان كونطابل، مناش كيتكون وكيفاش نقدروا نخدموا به. البلان كونطابل كينقسم لينا 4 من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5 لي كونط دو سيتوياسيون، لا كلاس 6 7 و 8 لي كونط دو جيستيون، وهاد لي كونط دو سيتوياسيون لي كونط دو جيستيون كيدخلوا لينا في لا كونطابيليتي جينيرال. عندنا لا كلاس 9 كنستخدموها في لا كونطابيليتي اناليتيك، ولا كلاس 0 ديال لي كونط سبيسيو. بما اننا كنبداو بلا كونطابيليتي جينيرال فهي اللي غنشرح لكم لي كونط ديالها اليوم. خلينا نبداو بلا كلاس 1 واللي هي لي كونط دو فينانسمون بيرمانون. شنو كنقصدوا بدي كونط فينانسمون بيرمانون؟ كنقصدوا بها التمويل الدائم ديال الشركه. اول حاجه عندنا لو كابيتال. كاين لو كابيتال. شنو كيعني الكابيتال؟ كيعني لينا راس المال. كاين لو كابيتال سوسيال اللي كيشاركوا فيه بزاف ديال الناس، وكاين لو كابيتال بيرسونيل اللي كتكون مشاركه فيه شخص واحد ولا عائله ولا اصدقاء ولا شي حاجه بحال هكا. عندنا لو كونط فورنيسور دي موبيليزاسيون. هاد لو كونط هذا كنستعملوه فاش لونتربريز كتشري ايموبيليزاسيون ا كريدي، يعني كتشري ايموبيليزاسيون بالكريدي ا لون تيرم. لون تيرم في الكونطابيليتي هو اكثر من عام، اكثر من 12 شهر، والكور تيرم هو قل من 12 شهر. وفاش كنشريو ايموبيليزاسيون ا كور تيرم يعني ا كريدي ا كور تيرم، كنستعملو لو كونط ديت اي اكيزيسيون دي ايموبيليزاسيون اللي كاين في لا كلاس 4. عندنا لو كونط بروفيزيون دورابل بور ريسك اي شارج. شنو كنقصدوا بروفيزيون؟ بروفيزيون يعني واحد المبلغ من المال كتخبيه الشركه على من هنا للمستقبل. مثلا باش كنقولوا دي ريسك يعني شي مخاطر اللي يقدروا يوقعوا للشركه. دونك لونتربريز كتخبي واحد المبلغ من المال باش حتى لو وقع لها شي ريسك تقدر تلقى باش تخلصوا. باش كنقولوا شارج يعني شي حاجه اللي مفروض على لونتربريز تخلصها من هنا لقدام. دونك باش كدير اون بروفيزيون كتخبي واحد المبلغ من المال باش تخلص به من هنا لقدام اون شارج. دابا خلينا ندوزو لا كلاس 2 اللي فيها لي كونط داكتيف ايموبيليزي. اول حاجه عندنا لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. هاد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كتدخل فيهم لي فري دو كونستيتيوسيون، بزاف ديال لي فري ديال لونتربريز فاش يلاه كتصاوب، فاش يلاه كتكونستيتيو لونتربريز ديالنا، ولا حتى لي فري اللي كتخلصهم لونتربريز بور سون ديفلوبمون باش تزيد تطور. بحال دابا مثلا لا بوبليسيتي. لونتربريز ديالنا دارت بوبليسيتي لواحد البرودوي العام 2010، وهاد لا بوبليسيتي هذه بقات كتستافد منها 10 سنين حتى لدابا ل 2021. علاش سميناهم دي زيموبيليزاسيون؟ لحقاش الثمن اللي كنخلصوا عليهم كيكون كبير، ولا ديوغي اللي كنستافدوا منهم بها كتكون طويله. وعلاش سميناهم اون نون فالور؟ لحقاش مثلا انا بغيت نبيع اون بوبليسيتي ديال واحد لو برودوي ديالي ديال لونتربريز ديالي لواحد الفورنيسور لواحد الكليون، ما عنده ما يدير به. ما كاينش اللي غادي يجي يشري دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، ولكن عندي انا في لونتربريز ديالي عندهم اون فالور. عندنا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، شي حاجه اللي كتمتلكها الشركه ولكن هي غير ملموسه. بحال دابا مثلا لي بروفي دانفونسيون اللي هما براءات الاختراع، ولا لي مارك ديال لونتربريز. لا مارك ديال لونتربريز بحال دابا مثلا لي مارك ديال الحوايج ديال الطوموبيلات ديال التليفونات. وعندنا حتى لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، يعني شي حاجه اللي كتمتلكها الشركه وملموسه، بحال دابا مثلا الترونسبور، الماتيريال دو بيرو، ماتيريال انفورماتيك، ماتيريال اوتياج. شنو كنقصدوا ماتيريال اوتياج؟ يعني لي ماشين اللي كتخدموا لونتربريز باش تصنع لي برودوي ديالها. عندنا لي زيموبيليزاسيون فينانسيير بحال لي بري اللي كتعطيهم لونتربريز لي بيرسونيل ديالها، ولا لي تيتر يعني الاسهم اللي كيتمتلكهم لونتربريز. عندنا لامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون. شنو كنقصدوا بالامورتيسمون؟ مثلا لونتربريز شرات واحد الكاميون، ياك شريت واحد الكاميون والعام الاول كانت القيمه ديالته هي 10000 درهم، العام الثاني ولا القيمه ديالته 9000 درهم، العام اللي موراه 8000. كل عام كتنقص لينا هذيك القيمه ديال داك الكاميون ب 1000 درهم. دونك هذيك 1000 درهم هي المونطون دامورتيسمون. وشنو هي لا دوطاسيون؟ لا دوطاسيون هي واحد الفلوس اللي كتجمعهم لونتربريز باش انها ماتيريال دو ترونسبور ولا داك الكاميون اللي لا ديوغي ديالته مثلا 10 سنين، ما يجي فين توصل هذيك 10 سنين وتسالي حتى تلقى لونتربريز عندها واحد لو مونطون اللي تشري به ان نوفو كاميون. دابا خلينا ندوزو لا كلاس 3 اللي فيها لي كونط داكتيف سيركولون. شنو كنقصدوا باكتيف سيركولون؟ دونك شي حاجه اللي كتمتلكها الشركه ولكن غير بوغ ان اكزercice ولا نقولوا ا كور تيرم. بحال دابا مثلا لي ستوك،
واللي ستوك شنو هو المخزون اللي عند الشركه، بحال مثلا ستوك دو مارشانديز، ستوك دو ماتيير بروميير. ماتيير بروميير هما المواد الاوليه. ستوك دو برودوي فيني، يعني ستوك ديال شي برودوي اللي صافي انا صوبته وخليته حتى نولي نبيعو من بعد. وعندنا حتى لي كريونس داكتيف سيركولون. اول حاجه نشرح لكم هي لي زافونس اي اكونت فيرسي سور كوموند. مثلا شريت واحد البرودوي ب1000 درهم، كنحط عليه واحد لافونس ولا تقديم ولا تسبيق ولا عربون. وعندنا حتى كريونس بوغ امبالاج اي ماتيريال ا روندر. بحال دابا مثلا مشيت شريت واحد الصندوق ديال البطاطا من السوق، انا شريت غير البطاطا ولكن داك الصندوق راه كوم كريونس، راه خلصت عليه واحد الفلوس باش نرجعو من بعد. ولا مثلا فاش كنشري مناضه من عند مول الحانوت راه كنحط ليه درهم تماك عاد باش من بعد كنرجع ليه هذاك الخاوي. عندنا حتى غابير غوميز اي ريستورن ا اوبتونير، وهادو هما لي سولد. مثلا سولد خديتو على واحد البرودوي ولا بروموسيون على ان برودوي، حتى هما كنونجستروهم في جورنال. وعندنا حتى لو كونط كليون واللي هو فاش مثلا انا بعت واحد لو برودوي ديالي بالكريدي، دونك انا في الجورنال ديالي كنقيد فون دو مارشانديز كليون. ودابا عندنا لا كلاس 4 لي كونط دو باسيف سيركولون. اول حاجه غادي ندويو عليها هي لو فورنيسور. مثلا انايا شريت واحد لو برودوي، يعني كندير اشا دو مارشانديز فورنيسور، يعني كنقيد شريت واحد لو برودوي بعدا ا كريدي، كنقيد فورنيسور اللي شريتو بالكريدي. دابا خلينا ندوزو لا كلاس 5 واللي هي لي كونط دو تريزوري. اول حاجه عندنا لا بنك سولد ديبيتور. هاد لا بنك هادي امتى كنستخدموها؟ اي اوبيراسيون درناها دخلوا عندنا الفلوس ولا خرجوا الفلوس من الكونط بونكير ديالنا. عندنا عاوتاني لو كونط كيس. هاد لا كيس هادي مثلا خلصت شي حاجه بلا كيس، دي اسبيس دو كيس، خلص مثلا واحد البرودوي شريتو ولا شي حد خلصني بلا كيس عنده. وعندنا حتى الشيك بوستو كوم كنعتبروهم كوم ان موين دو بايمون. وعندنا عاوتاني بنك سولد كريديتور، يعني الاكس ديال هذيك سولد ديبيتور، فاش لا بنك ديالي ما كيكون عندي فيها والو اصلا، كيكون عندي موا البنكه كتسالني الفلوس. دابا خلينا ندوزو لا كلاس 6 واللي هي لي كونط دو شارج، يعني الحوايج اللي كتخلصهم لونتربريز، الفلوس اللي كتخلصهم لونتربريز باش باغ اكزومبل اشا دو مارشانديز، شريت اون مارشانديز، مثلا خلصت ترونسبور ديال البيرسونيل ديالي ديال الخدامه ديالي، مثلا خلصت الماء والضوء، خلصت الكرا ديال ان تيران ولا ديال اون كونستركسيون عندي. ومثلا فاش كتكون عندنا اون اوبيراسيون شنو كنديرو؟ كنقلبوا واش لونتربريز خلصات شي حاجه، كنجيو نقلبوا في لا كلاس 6 شنو خلصات، واش خلصات الماء والضوء، خلصات لاسيغونس، وهنايا باش كنجيو نعرفوا. عندنا لي شارج فينونسيير اللي غالبا كتعلق لينا بالفوائد واللي هما لي زانتيغي اللي كتخلصهم لونتربريز، ولا لي دوطاسيون كما كنا شرحنا من قبل اللي كتخلصهم على لي ريسك اي شارج ولا على لي تيتر. عندنا حتى لي شارج نون كورونت، بحال دابا مثلا شي حاجه اللي كنخلصوها ولكن غير اعتياديا، بحال مثلا مره في العام، جوج مرات في العام، بحال لي بيناليتي واللي هما المخالفات، ولا ان دون يعني واحد الهبه كنعطيها لشي حد. دابا خلينا ندوزو لو كونط 7 لي كونط دو برودوي. اول حاجه عندنا برودوي ديكسبلواتاسيون، بحال دابا مثلا فون دو مارشانديز واللي هي لاكس ديال اشا دو مارشانديز، يعني بعت لي برودوي ديالي. شنو غنقصدو بفارياسيون؟ يعني الفرق ما بين لي ستوك ديال البدايه ديال العام ولي ستوك ديال النهايه ديال العام ديال لي برودوي اللي صنعناهم ولا برودوي اللي مازالين يلا كيتصنعوا. عندنا لو كونط ديال برودوي نون كورون. اول حاجه نشوفو فيه هي برودوي دي سيسون ديموبيليزاسيون، مثلا لي زيموبيليزاسيون ديال لونتربريز، مثلا ان بيرو ديال لونتربريز باعتو يعني هذوك لي برودوي ديالو، ولا مثلا باعت ان كاميون، يعني كتجي واحد الوقيته لونتربريز كتبيع دي زيموبيليزاسيون ديالها، وهذا الشيء هذا راه ما كيكونش ديما، داكشي علاش سميناهم نون كورون، كيكون غير في واحد الوقيته من العام، ولا مره واحده في العام، ولا مره في 10 سنين ولا هذا. ودابا خلينا ندوزو لا كلاس 8 واللي هي لي كونط دو ريزولتا، فهو كيجمع لينا لي ريزولتا ديال لونتربريز سواء ربح سواء خساره. دابا منين عرفنا مناش كيتكون لينا هذا البلان كونطابل لي كونط ديالو، فيما غطيح في يدي اون اوبيراسيون شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نشوف مثلا عندي فورنيسور، راه كاين فورنيسور ا كريدي، وهادي شريت شي حاجه ا كريدي، غنمشي نقلب في لا كلاس 4 فورنيسور، ولا مثلا بعت شي حاجه ا كريدي فون دو مارشانديز راه كاينه في لا كلاس 7، يعني مع البراتيك
ومع الخدمه ديال لي زيكزارسيس كنوليو حافظين هاد البلان كونطابل هذا، ما كيبقاش عندنا كاع مشكل فيه. ما تنساوش تشاركوا في القناه، تضغطوا على زر الاعجاب وتفعلوا خاصيه الجرس. اي تساؤل ولا اي حاجه بغيتوني نشرحها لكم في الحلقه الجايه ان شاء الله، ما تردوش انكم ديروها في لي كومونتير. والى اللقاء.